مثلكم يا ملهي والذي رافقه، كلكم من هلا الامداح في المنطقة، والله والله هو النعمين يا بن ظريف، قلتها من هواجس وقلب نظيف، وابن قبلان شيخ من شيوخ العطف، ما يقود الصفوف الا من نصيبها. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 لا، ما يقود الصفوف الا من نصيبها. يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا لا، ما يقود الصفوف الا من نصيبها. يا لا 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 لا. سلام الواجد المكسي بناموسه وتقديره على دعوة رفيع الشان. حاضر يا رفيع الشان، نصينا قصر يدله ضيوف الدار والديرة. ابن فواز رمز أوصيته المعروف والرنان، كسب تقديره النفسه قبل يكسب رضا غيره. سليل القوم من ترثة شيوخ وحرب وسنان، عسير الهول تفخر فيه سعد بالطيب والسيرة. سليل القوم من ترثة شيوخ وحرب وسنان، عسير الهول تفخر فيه سعد بالطيب والسيرة. تعلى الجدي بفعوله على قمة حجر ضلعان، قبال سمح من ربي عطاه وزاد في خيره. ما هو في حاجته الامداح ولا صف القفال، لكن الحق قول الحق للشاعر وتعبيره. واذا شهادتي مجروح في مدح بن قبلان، املهي من بني عمي ولا ترضون تاخيره. استاهل. واذا شهادتي مجروح في مدح بن قبلان، املهي من بني عمي ولا ترضون تاخيره. وجه عبد الله المسمي معرب خال وجدان، مرد المجد والتاريخ ما يحتاج تفسيره، مرد المجد والتاريخ ما يحتاج تفسيره. من شيوخ الجحادر واسم يسند على قحطان، من شيوخ الجحادر واسم يسند على قحطان. صتايم سربتن يا من به اللي ما لقى الجيرة، هل الحد الموسم يوم هاب الخيل والفرسان، تعرف القوم وقع القوم والفريس ام غيره. من شيوخ الجحادر واسم يسند على قحطان. ستايم سربتن يا من به اللي ما لقى الجيرة، هل الحد الموسم يوم هاب الخيل والفرسان، تعرف القوم وقع القوم والفريس ام غيره. لهم ماض تليد وحاضر ما غرته الاعيان، هذا من يؤخذ برايه قبل ما يعتبر غيره. الشيوخ من سلالة شيخ وقعه خلف العدوان، لو ان الوضع يسمح كان قافي ما قصر سيره. وسلامة الجميع. تستاهلون والله قصايد المواجيب اللي ما اعرف عدها، تقديرا للحاضر، تقديرا للمدنيين. ابدا بذكر الله والعون بالله. رب ملائكته له يسبحنا، سبحان من يغفر لعبده خطاياه، سمعا وطاعة للعظيم امتثلنا. من بعد ذكر الله للعلم مثناه، لا بتوجد حزن ولا تونى، الا اطلق احجاج الطرق المغناه، ولا تقول اليوم كنا وكنا. من بعد ذكر الله للعلم مثناه، لا بتوجد حزن ولا تونى، الا اطلق احجاج الطرق المغناه، ولا الطيب، ولا تقول اليوم كنا وكنا. رحب تراحيب ما فيها مراياه، الا تراحيب المحبة تبنى. رحب تراحيب ما فيها مراياه، الا تراحيب المحبة تبنى. مثل القصور الشامخات المعلاه، ضيافة الطرقي وزمن المجنة. يا مرحبا ترحيبة دهاه بدهاه، يا حب ضيفان الا فوق عندهن. يا مرحبا عند ابيض الوجه والجاه، سعد عدو البالية لا بلنا، سعد ولا مثله في الكوكب اشباه، مجمل ومفصل بخدمة وطننا. يا مرحبا باسمه تراحيب مثناه، الضيف غالي والمواجيب حنا. يا ملهي المطرق وقحطان مرباه، قحطان وامداحي على ما تمنى. يا مرحبا باسمه تراحيب مثناه، والضيف غالي والمواجيب حنا. يا ملهي المطرق وقحطان مرباه قحطان ومداحي على ما تمنى، وملهي دروبه بعاد مخلاه، كريم كف مغدقه ما تدنى، ابيض وجه وابيض صحايف ومنشاه، من حيث مال المجد ديرة وفنه، وعبد الله بن ضليل والشعر يا فداه، مدايحه في الطائرة ترجهن، في نجد يرخص كل ماله بيمناه، في نجد يرخص كل ماله بيمناه، وعلومها المتفردة جملنا، في نجد مرخص كل ماله بيمناه، وعلومها المتفردة جملنا، رجل ليامام رصيته وطرياه، النعم بس بعد اسمه غدا لسننا، رجل ليامام رصيته وطرياه، النعم بعد اسمه غدا لسننا، شرواه ما ظني فيه الناس شرواه، ومن قال انا شرواه لا يمتحنا، اللي يسب المال الضيف انجاه، ما دور الاعذار منا ومنا، وضيوف ابو ياسر عزاز محياه، جميع من شرف له القدر منا.